يا حاج كلاني بقول لك ابعت لي. يا السلام حاج عليكم. كلاني اسمع استنى يا حبيبي ثانيه واحده. حاضر. يا حاج كلاني احنا عايزين شويه تليفونات تانيين عشان التليفونات اللي عندي بتتسحب كل شويه. ايوه يا حاج كلاني لازم شغل الشغل كده 10 تليفونات باندا و10 تليفونات دمعه و5 3 وابو اريا 6 و6 8 يا حاج كلاني. عندك موتوريلا فيه؟ وموتوريلا في. يلا يا حاج كلاني الناس هتاكل وش، الناس واقفه بالطوابير بره في الشارع. يلا بسرعه. لو سمحت ايوه يا بابا. كنت محتاج جراب بتاع 17. ايه جراف 17 ده؟ ايفون 17. ايه يا ابني الحاجات القديمه قوي دي؟ ايه انا اول مره اسمع عنها كمان. ايه ايفون 17 ده؟ ده لسه نازل، ده جديد نازل 2026. ايه؟ ده عم التليفونات ده. ده ايه ده؟ هو ده. ايه ده؟ ده 7610 ده تليفوني الشخصي. انا باشا معايا الدمعه. ده ايه ايه؟ ايفون 17 ده؟ ايه ده؟ ده نوكيا. بس ده عالمي. عالمي ده بص ايه؟ كمان ده بقى تليفون الشعب. عامة الشعب شايلاه 3610. حضرتك انا بكلمك في ايفون 17، انت ايه اللي انت بتوريهولي ايه ده؟ اللي انت بتقوله ده اصلا؟ انت 13 تقول لي ايفون 17؟ انت 13 بقول لك 7610 و310. بص بقى ده ده بقى ايه ده بقى؟ التاريخ. ده ايه ده ده بقى؟ بيجر. بيجار؟ استدعاء آلي. بيشغل استدعاء أغاني ده؟ آلي. لا مش اغاني ده يا حبيبي، ده استدعاء آلي. يرن ما تردش، ترن انت من تليفونك. طب انت ايه لازمته؟ ممنوع التشويش ده يظبط الزباين قبل الموبايل. قبل الموبايل. ايوه يا حبيبي الراجل فاهم اهو، زبون وفاهم. لا يا لا حاج لا. كلاني يا حاج كلاني الزباين جننتني. الناس عماله تقول لي ايفون 17. فين البضاعه يا حاج كلاني؟ ايفون 17 ده لسه نازل يا حاج اليومين دول. كلاني يا حاج كلاني وداني وجعاني.